داك الشيء بدا في ال couple وبدا راه مخاصم، راه ما كنتخاصمش مع الناس، انايا ما كنتخاصمش مع الناس، كناخذ مواقف كنمشي في حالي. هذا الشيء علاش ما بغيتش ندير ال couple، على هذه العقلية ديال البدو والحواضر، هذا الفكر المتخلف انا لا اشتغل به. انا عندي علاقات مهنية مع الممثلين، علاقات مهنية كنشتغلوا في اطار شراكة حول موضوع معين، حول مشروع معين. علاقتنا راقية، علاقتنا محترمه وهي مهنية. الا كانت شي علاقة شخصية مزيان، اما ها هو تخاصم ها هو تصالح. يبقى الكبير كبيرا بعلمه، savoir-faire اللي عطاه الله. اللي كنقول دائما انه un technicien d'humour، وهنا فين كاين الفرق. un technicien d'humour، السكات كيلعبوا السكات. الريح تيلعبها. اللي هو سيدي حسن الفد.